اي شوف. ليش طلع؟ ليش ايش طلع؟ اول شيء يعني هسه اذا جبنا طفل وعلمناه على مشهد نقول له قول كيت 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 مثلا، يحكيها ونطلع بصورة صحيحه. المخرج عندك قاعد يباوع، زين ابو الصوت يسمع، زين ابو الصوت انت ما تسمع هذه الغلطة لو بس توقف، اوقف يا ليش وقفنا المشهد مشتغلين حلو، لا صوت عصفور يعني اذا بدي يخبث اعرف. زين ما سمعت هذه الكلمة زين اللي غلط فيها محمد. زين انتم شلون تاخذون هسه وصلنا المرحلة وين؟ عبرنا المخرج مساعد المخرج اللي هم مأمنين محمد بيه. اعيد له واذا غلط انا يعني اغلط بالمسلسل عادي كبير. زين خطا وارد. okay شلون تطلعون هذا المشاهد؟ ليش ما نطوا قيمته لمحمد السالم؟ والله العظيم راح اقول لك شغله، محمد مهم نجم.